الوغ بالنسبه للجزء الثاني في هذا الفيديو ديجا البارح باش ندوك تذكير درنا كانت عندنا لا فونكسيون ديال ليتيليتي ايتيغال غاسين اكس ايغري اللي هي درنا لها التبسيط هي اكس في ايغري الكل اس واحد على جوج، وهاد الاس فرقنا عليهم بجوج وقلنا كل غوفين كيساوي 240 بي دو اكس كتساوي 10 بي دو ايغري كتساوي 5. ديجا خدمنا على بزاف ديال الاسئله اللي هما الا قدرنا نتفكروا. اول سؤال بدينا به شنو هو لا فونكسيون لا الكومبينيزون تاع لي فاكتور اللي كتسمى كونترانت بيدجيتير، وهاد لا فونكسيون دي شنو مشينا خرجنا منها y اللي كتساوي r على p دو y ناقص x بي دو x على p دو y. وشنو درنا لهاد المعادله؟ بريزونطاسيون غرافيك. عاقل كيفاش درنا البريزونطاسيون غرافيك؟ دونك راه كلشي كاين في الفيديو باش نبينو غير التذكير ديالو نيت. دونك بريزونطاسيون غرافيك اللي كنا درنا الوغ هو هذا التمثيل المبيني اللي كنا درنا ديال الضغوات بيدجيتير. دونك ربطنا بين النقطه ديال جو بونس 48 ياك 48 مع 24 وقلنا بان هذا هو الضغوات بيدجيتير، وكنا ذكرنا ديك لا فالور اللي كتعطى في لي كيسيون كود ديال بي دو اكس على بي دو غري اللي قلنا هي لا بونت. عطينا التعريف ديالو لاش كتليغ. شنو اخر درنا؟ مشينا حسبنا تيميس، وبيان سور حسبنا بزاف تعليمات. دورتكم ديك اللعبه ديال الفا بيتا هذه كتسمى كوب دوغلاس، عقلوا عليها. عقلتوا عليها ولا لا؟ ومن بعد درنا الديريفي بشكل عادي وكملنا الحساب ديالنا. هيا الفا فوا ايكغيك بيتا فوا اكس. المهم في التيميس شحال لقينا في الاخر؟ شحال كيساوي؟ لقينا كيساوي اكس ايكغيك على اكس. مزيان. من بعد مشينا حسبنا ليكيليبر بلا ميثود ديال تيميس. باش بقينا خدامين في هاد الطواله في الاخر شحال لقينا في اكس و ايكغيك؟ دونك هيا لقينا كو اكس كتساوي 12 و ايكغيك كتساوي 24. هادشي اللي لقينا. دونك على حسب لا ميثود ديال تيميس لقينا كو اكس كتساوي 12 ياك و ايكغيك كتساوي 24. واش نفس لي فالور هما اللي لقينا في لا ميثود الثانيه؟ دونك نفيريفيو لا ميثود ديال لاغرونج شحال كنا لقينا في الاخر؟ حتى هي 12 24. دونك في الاخر لقينا 12 اي 24 بلا ميثود ديال لاغرونج اكس 12 y 24. قلنا بقات لي ميثود وحده دابا ياك اللي هي لا سيبسي. قبل لا سيبستيسيون عطيتكم واحد السؤال. شنو هو؟ ديتيرميني لا هذا السؤال كيكون ديما مع لاغرونج. هو اخر بسترينا لاندا راه هو اللي قلتي لي لاندا لا فالور ديال لاندا. نورمالمون هاد لاندا فين كانت مذكوره ملي كنا خدامين في لاغرونج؟ رجع اللور ملي كنا خدامين لاغرونج. هاي شفتوها؟ دونك من هنا غادي ننطلق. دونك خصني هذه ديما كيعطيونا سؤال كيقول لك كالكولي ملتيبليكاتور دو لاغرونج. ملتيبليكاتور دو لاغرونج عامر هو لاندا. ديجا لقينا اكس دو لاغرونج انتربريتي. هذا السؤال كيتعطى ديما. بغينا نشوفوا كيفاش غادي نخدموه. شوفوا معايا هنا لاندا عندنا الاختيار سواء ناخذ هذه سواء ناخذ هذه. راه كيف ناخذوا مثلا حنا هذه. دونك شنو كتلاحظوا هنا لاندا شحال كتساوي؟ 1 على 2 1 على 2 اكس اس ناقص 1 على 2 في ايكغيك اس 1 على 2 الكل جو بونس على 10. صحيحه؟ 1 على 2 اكس اس ناقص 1 على 2 ايكغيك اس 1 على 2 على 10. دابا شنو غادي نحاول ندير؟ غادي نحاول نغومبلاسي اكس و ايكغيك بلي فالور ديالهم ونشوف هاد لاندا شحال غادي تعطيني ونحسب. شنو سميت السؤال؟ كيقول لك ديتيرميني ولا كالكولي ملتيبليكاتور دو لاغرونج انتربريتي. دونك 1 على 2 فوا
اكس شحال خرجت لينا 12 دونك فوا 12 اس شحال ناقص 1 على 2 فوا ايكغيك شحال هي اس 1 على 2 الكل على 10 كالكيلو عافاكم هاد لاندا شوفوا شحال بغات تعطي دونك لاندا كتخرج 0.07 دابا ما كتهمش لا فالو اكثر ما كتهم اش كتعني هاد لاندا انتبهوا معايا عافاكم دابا عقلوا معايا كل لقينا اكس و ايكغيك 12 اي 24 ما ننساش لا فونكسيون ديال ليتيليتي شحال هي اكس اس 1 على 2 في ايكغيك اس 1 على 2 اولا هي الغاسين ديال اكس ايكغيك اللي بغيتو اكس غنعوضها بلا فالور ديالو ايكغيك بلا فالور ديالو نشوفوا شحال غتعطيني دونك غاسين 12 في 24 حسبوها شحال كتعطي نورمال ديجا حسبينا 16 97 الو هنا راه عندي واحد الحاجه الغوفيني شحال هو 240 مني الغوفيني 240 شحال لقينا في اكس و ايكغيك في الحالات العاديه لقينا اكس 12 و ايكغيك 24 مني ار 240 شحال لقيناها كتساوي 16.97 دابا سؤال في بلاصه هاد 240 تخيلوا معايا زدت بواحد يعني شحال غتولي هنا 241 انا باش نديطاي لكم اقصى درجه دابا القاعده شنو فيها ار كتساوي اكس بي دو اكس زائد ايكغيك بي دو ايكغيك علاش كتبت لي بخي بالاحمر يعني ان لي بخي ما غاديش يتبدلوا الو شكون اللي ممكن ياثر ليا على الشونجمون ديال اكس و ايكغيك بحيث ان لي بخي غيبقاو ستابل شكون هو الغوفوني هذه راه باينه مثلا كان في جيبك 100 درهم واحد الحاجه كنتي كتشري منها 5 اكس و10 ايكغيك ولات في جيبك 200 درهم واش اكس و ايكغيك غيتبدلوا ولا لا واش ولا ما بشرط ان لي بخي كيف خاصهم يبقاو ستابل في الحاله ديالنا حنايا الغوفوني عندنا هو 240 ياك الغوفوني عندنا هو 240 اتيغال 10 اكس ياك 12 لا البخي ديال اكس شحال كان 10 اكس زائد مني بقينا كنديمونطريو لقينا بيان سور ان اكس هي 12 و ايكغيك هي 24 دابا هاد 240 هادي شونجيتها ولات هي 241 واش هاد اكس و ايكغيك غيتبدلوا ولا لا بحيث ان هاد 10 و5 يبقاو ستابل غيتبدلوا ولا لا غيتبدلوا وإلا تبدلوا اكس و ايكغيك شكون اخر غيتبدل غتبدل حتى اي الوغ داك الملتيبليكاتور ديال لاغرونج اللي حسبنا اللي لقيناه 0.07 لاش كاين كيقول لك بلا ما تحسب اكس و ايكغيك دونك الغوفيني عندنا 240 المقابل عندك شنو داني تحل لي غندير العلاقه الثلاثيه بما ان الغوفيني 240 لقينا فيها 16.97 الى الغوفيني تزاد بواحد يعني ولات هي 241 شحال غتولي سالا غتولي هي ليتيليتي القديمه هاي ليتيليتي واحد هي لا زائد الملتيبليكاتور تاع لاندا شحال هي اي زيرو القديمه 16.97 لا فالور ديال لاندا شحال هي هذا الشيء امتى حنت الغوفوني بشحال تزاد بواحد عطوني هذه شحال كتساوي 17.04 مثال اخر تخيل معايا ان الغوفوني تزاد ب 250 من 240 ل 250 شحال زدت 10 دونك اي شحال غتولي هي اي 0 زائد 10 فوا لاندا وغادي مفهوم دابا لاندا لاش كتليق كانتربريتاسيون هادشي دابا فهمنا بيناتنا بالنسبه للانتربريتاسيون ديال لاندا كيفاش غادي نقولوا هو كيفاش كنا قلنا وي واخا حسبها خويا دابا 16.97 زائد 0.0 لا 97 ديك اللي خرجت لينا صافي عطي l'interprétation de Landa. Chaque augmentation au niveau de revenus par unité en monétaire implique une augmentation sur l'utilité par... كي عطيتها لكم داكور دونك شاك اوغمونطاسيون فاش في الغوفوني par une unité
مونيتير. علاش هاد الكلمه تاع اونيتي مونيتير؟ واخا هاد الغوفوني اللي هاد الغوفوني اللي هنا باش من عمله، ولا هذا اللي هنا باش من عمله الدرهم. ممكن شي تمارين يعطيه لك بالاورو، ممكن يعطيه لك بالدولار، يعني كل على حسب الاستاذ التمرين منين جابو. دونك ديك القضيه فاش كانت شونجا من الدرهم للدولار للاورو كتسمى اونيتي مونيتير. دونك شاك شنو كتعني هذا الرمز في الغوفوني باغ اونيتي مونيتير؟ اش غينتج على هذا الشيء؟ اوغمونطاسيون فاش في لا فالور دو او باغ 0.07 راه هي لا فالور ديال لاندا. تنسالي لا فيديو نعاود نفتح لكم لاندا. لا دابا ديك 16.97 شنو مشينا درنا؟ ملي لقينا اكس و ايكغيك عوضتهم في اي. وما تنساش ان اي كانت هي جذر اكس ايكغيك، هذه هي لا فونكسيون الاصليه. اكس لقيناها 12 و ايكغيك 24. الا عوضتيهم ودرتي الغسان تخرج لك 16.97. فاش كيقول لك ديتيرميني ملتيبليكاتور دو لاغرانج اي انتربريتي، يعني لا ملتيبليكاتور دو لاغرانج يعني هو هاد لاندا هذا اللي لقينا كيقول لك اعطيني لا فالور ديالو وقول لي اشنو كيعني. دابا حطينا عليه 0.07 ما خداماش، خاصك ضروري تقول لي ديك 0.07 اش كتعني باش تبين لي انك انت فاهم داكشي اللي حسبتي. صافي دابا داير الانتربريتاسيون ديال لاندا. دابا غادي نجبد ليكيليبر. وملي كنقول ليكيليبر يعني خصني نجبد لا فالور تاع اكس و كريك، ولكن بميثود جديده هي سبستيتيسيون. تفكروا معايا الضغوات بيدجيتير اش كتساوي؟ الضغوات بيدجيتير ايكغيك ايتيغال ار على على بي دو ما كاينش انا ناقص اكس بي دو اكس على بي دو ايكغيك. هذه شكون هي؟ هذه هي الضغوات بيدجيتير. وبيان سور الضغوات بيدجيتير منين جبدناها؟ من ليكسبريسيون تاع كونترانت بيدجيتير. واخا دابا غادي نعوض بحاجه بحاجه. الغوفيني شحال كيساوي؟ 240. بي دو ايكغيك شحال هي؟ 5 ناقص اكس بيان سور غتبقى انكوني. بي دو اكس 10 بي دو ايكغيك 5. نعوضوا بحاجه 240 على 5 شحال هي؟ 48 على حسابك. لا انا قلت لكم حسبوا لي هاد ار على بي دو ايكغيك، حسبوا في الكالكول 240 على 5 شحال؟ 48 ناقص 10 على 5. ردوا البال شنو درت؟ ليطاب الاولى مشيت للضغوات بيدجيتير وعوضت لي فالور. شكون هما هاد لي فالور اللي عوضت؟ عوضت ار وعوضت بي دو ايكغيك وعوضت بي دو اكس وعوضت بي دو ايكغيك. واضحه؟ اش غندير هاد ايكغيك؟ فين غنديها؟ غنديها لا فونكسيون اي. ناخذ او غنديو لا فونكسيون اي. اي اش كتساوي؟ اش كتساوي اي نورمالمون؟ كتساوي غاسين اكس ايكغيك ياك ايكال غاسين اكس غتبقى هي ولكن ايكغيك باش غتعوض بهذا الشيء كامل. صح 48 ناقص 2 اكس. نقدر نبسط الوسط دونك كتولي هي كيبان لكم الحمر 48 اكس ناقص 2 اكس او كاري. بيان سور الغاسين ما نخليش بحال هكا. شنو خصني ندير ليه؟ راه هو 48 اكس ناقص 2 اكس او كاري الكل أس 1 على 2. مزيان. دابا خصني ندير الاشتقاق لهاد اي دونك الديريفي ديال اي بارابور اكس بحيث انها خاصها تساوي 0. يلا شي محسن ولا محسنه عطينا الديريفي ديال هادي. واخا كتبان لكم بحال هكا راه ما كاين مسهل من هادي. واخا فيها الاس واحد الاس ديال 1 على 2 وكاين بزاف تاع لي زيكس، هادي راه مكتوبه على شكل اف دو اكس بويسونس ان. شوف معايا الديريفي ديال هادي. اول حاجه كنشد الان كنهبطوها لتحت مزيان. كندير الشق ديال اف دو اكس بلاتي نديرو اف دو اكس كنعاود نكتبها كلها ولكن الاس كنقص منه وكنعاود نضرب في اف دو اكس بخيم.
نمشيو دقه دقه. شكون هو ان هنايا؟ ها يس 1 على 2. اف دو اكسبريم يعني غنعاود نكتب هذه كلها، ولكن في بلاصه اس 1 على 2 غندير 1 على 2 ناقص 1 فوا 48 اكس مثلا باش ما يدخلش لينا هادشي فوا 48 اكس ناقص شحال؟ 2 اكس او كاري اس ناقص 1 على 2 فوا. اش كنعني هذا اف دو اكسبريم؟ الشقاق ديال هذاك الشيء. دابا انا الشقاق اللي باغي ندير هنا ديال من؟ باغي ندير الشقاق با، دونك شنو الشقاق ديال هذه؟ هاهي فوا 48 ناقص الاشتقاق ديال هذيك هو 4 اكس. هي هذيك. هادشي كله شحال كيساوي؟ صافي ونشار وشوف شنو دير. المهم خاصنا نجبدو اكس شنو كتساوي. 1 على 2 فوا بلاتي نوريكم هاد اللعبه ديروها 48 اكس ناقص 2 اكس او كاري اس ناقص 1 على 2 فوا 48 ناقص 4 اكس اتيكال 0. ياك هنا كاين الضرب ياك. واش 1 على 2 كتساوي 0؟ لا، يعني غادي نحيدها هذه ما بقاتش. اش اللي غيبقى؟ بويسكو عندي هذه في هذه كتساوي 0، يعني يا اما 48 اكس 2 اكس او كاري اس ناقص 1 على 2 كتساوي 0. هنا كاين الخطا كيديروا الدراري، هنا ما خصناش نديرو تساوي، باسكو مكاينش تساوي تعاود 2 مرات. يعني ديك اللعبه تاع تكافئ او لا تستلزم، او بيان سور بارفو ما تكتبش لي او كتب لي او بالفرنسي. 48 ناقص 4 اكس كتساوي 0. خصني نجبد هذه ونجبد هذه. هذه سهله بعدا. 48 كتساوي نعم ديك 1 على 2 هادنا مشات حيت 1 على 2 ما كتساويش 0. بحال ديك اللعبه ديال ا في بي كتساوي 0، يعني ا كتساوي 0 اولا بي كتساوي 0. صافي عامر. كيفاش دير هاد الدوسي اللي طاح عليا؟ احنا درنا دابا باش نهار الامتحان طيح لك في بالك. اكس شحال كتساوي الى 48 على 4 هي شحال؟ دونك ها واحد اكس خرجت مقاده. هنا شكون اللي يقدر يخرج لي اكس من هذه؟ دونك ما نساوش شنو درنا هنايا. حيدنا 1 على 2 كأنها ما كتساوي 0. اش بقات لي؟ بقات لي غير هاد البارتي وهاد البارتي ملي كتساوي 0، يعني يا اما هذه كتساوي 0 يا اما هذه كتساوي 0. ملي كتكون عندي شي فونكسيون اس ناقص 1 على 2 يعني راه هي 1 على ديك لا فونكسيون والاس كنحيدو ليه ناقص. شي حاجه اس 1 على 2 يعني راه هي انها جات داخل الغاسين. من بعد عملنا باكس 1 على شي حاجه وسط الغاسين كتساوي 0، يعني راه غير داكشي اللي تحت الغاسين اللي وسط الغاسين هو اللي كيساوي 0. اكس عامل 48 ناقص 2 اكس كتساوي 0، يعني يا اما اكس كتساوي 0 اولا 48 ناقص 2 اكس هي اللي كتساوي 0. هنا لقينا اكس كتساوي 24 ياك، و اكس هنا كتساوي 12. قلت لكم باش نعرفوا شكون فيهم اللي مزيانه لينا. نورمالمون ما ناخذوش صغير، ما نمشيوش بهذا المنطق، غنديروا حاجه اخرى. شنو لقينا حنا قبيله؟ لا فونكسيون الاصليه اللي بدينا بها تاع الضغوط بيجيتا شحال لقينا فيها؟ y كتساوي 48 ناقص 2 اكس ياك. واخا غناخذ جوج ديال الاحتمالات. الاحتمال الاول على اساس خديت ان اكس كتساوي 12، دونك y الا جيت عوضت هنا اكس شحال غتخرج لي y؟ 48 ياك مزيان. وإلا خديت الاحتمال الاخر ديال ان اكس كتساوي 48، y شحال غتولي كتساوي؟ غتخرج بالموان. واش عمرك شي y بالموان؟ تخيل معايا هنا عوضنا ب 48، جوج 48 شحال هي؟ هي 96 و 48 ناقص 96 راه غتخرج بالموان. واش عمركم شي كونتيتي بالموان؟ دونك هذه ما خداماش لينا، دونك خدامه لينا غير هذه. باردون 24 وصد 1 اكس خرجت لنا كتساوي 0. ما يمكنش. هو ناخذوها بلاتي y كتساوي 24. قلت لي راه ديجا خرجت لنا 1 اكس شحال كتساوي؟ واخا يعني y شحال كتساوي؟ 48. هذه تقدر تخرج صحيحه. باش غنعرف بان اكس و y صحاح كاين كنعوضهم في كونطرا دو بيجي اللي هو r اتيكال اكس بي دو اكس زائد y بي دو y. r شحال ديجا عطاونا في التمرين؟ 240 اتيكال بي دو اكس شحال هي؟
10 فوا زائد بي دو إكغيك شحال هي؟ نعوض بهم بجوج نشوف. الحالة الأولى إكس كتساوي 12 و إكغيك كتساوي 24. واش 10 في 12 زائد 5 في 24 كتعطي 240؟ صحيحة وكتأكدنا بالكالكول. والحالة الثانية 10 فوا إكس باش غنعوضوها بزيرو زائد 5 فوا حسبي 5 في 48 جوج كتعطي 240. إلا خرجت راه صحيح، خرجت دونك حتى هي راه صحيحة. علاش صحيحة؟ نفكركم في واحد الحاجة، بلاتي عقلتوا مني صايبت البريزونطاسيون غرافيك. نعاود نرجع عليه نشوف فين كان. واخا هاد البريزونطاسيون غرافيك اللي كان عندنا هنايا خصنا نديرو ليه مشيت امبريما. هاد البريزونطاسيون غرافيك ديال الضغوات بيدجيتير شحال خرجت لينا في اكس؟ 12. دونك 12 ها هي هادي ياك مع من مقابله 12 مع 24. مي كون خديت 6 واش كانت غتقابل مع شي نقطه هنا ولا لا؟ هانتوما باش يبان لكم دابا لتحت اش كيكون عندي نورمالمون؟ هنا كيكون لي زيكس وهنا لي زيكريك ياك. انا ملي درت البريزونطاسيون ديال الضغوات بيدجيتير خرج داير بحال هكا. واش هاد المنحنى هذا ولا هاد المستقيم هذا واش كيلتقي في نقطه واحده ولا عنده بزاف ديال النقط؟ باغ اكزومبل هنايا عندي واحد النقطه غنسميها مثلا اكس 1 هنا مثلا اكس 1 هنا إيكغيك أ. مي راه كاين دوطخ إيكيليبر اللي غيعطينا واحد النقطة اللي غتسمى إكس 2 أفيك إيكغيك 2 وكاينة نقطة أخرى عاوتاني اللي غادي تعطيني إيكيليبر ثالث اللي هو إكس 3 إيكغيك 3. مي ليسونسيال شنو هو أن كاع هاد النقط إلا جمعت ما بين إكس و إيكغيك خاصهم يجيو فوقاش. اش كتعني ان الا خديت التقاطع ديال جوج النقط كيجيو فوق هذا المنحنى؟ اش كتعني هذه النقطه هذه؟ هي اللي كتسمى البوان ديكيليبر. شنو البوان ديكيليبر؟ يعني راه الا عوضت هاد الاحداثي ديال اكس جوج مع ايكغيك جوج في العلاقه تاع الكونترانت بيدجيتير واش غتخرج صحيحه ولا لا؟ باغ كونطخ الا خديت واحد النقطه هنا واش هاد النقطه جات فوق المنحنى؟ يعني اش ملي غنعوض هنا هادشي اللي هنا غادي يخرج الصغر من الغوفي. وإلا خديت شي نقطة على برا يعني هادشي اللي هنا غادي يكون كبر من الغوفي. إلا خديتو الوسط يعني أنه كيتساوى. ممكن البروفيسور يكون واحد السؤال يقول لك شنو هي هاد المساحة اللي كاينة هنا كلها؟ هي اللي كتسمى لا زون دو كونسوماسيون. يعني هادو هما لي بوسيبيليتي اللي ممكن أنا نكونسومي افيك واحد الغوفوني. الوغ إلا زدنا في الغوفوني هاد الكراف واش غيتحرك ولا غيبقى ستابل؟ فين غيتحرك الفوق ولا لتحت؟ يتحرك الفوق. ها كيفاش غيولي؟ عقلوا عليها. بيسكو ملي كتقلبوا في الكتوبه تاع الميكرو كتلقى واحد الكراف تحرك لهاد الجهه. ديما ملي تلقى الكراف تحرك للفوق عرف ان الغوفوني طلع. ولكن الا هبط الكراف لتحت يعني راه الغوفوني نقص. اكسيتيرا. واضح؟ عام. اش اللي ما فهمتيش؟ فيكتي ايوا جات بقات هي اهم حاجه اللي هي لا فونكسيون ديال الدومون. وي دونك كيفاش غادي نديتيرميني فونكسيون ديال الدومون؟ عفاكم كلشي ينتبه معايا بيسكو بقات لنا هي اخر حاجه. دونك بالنسبه لا فونكسيون ديال الدومون كيخصني نديتيرميني واش لا فونكسيون ديال الدومون ديال اكس وديال ايكغيك. شنو هي الفونكسيون ديال الدومون؟ هو كان ندير شي حساب كنعوض شي في شي
اش خاص تخرج لي اكس كتساوي شي حاجه و y كتساوي شي حاجه. اشنا هي ديك الحاجه؟ يعني هاد ثلاثه النقط خاص يكون فيهم مثلا بي دو y ويكون فيهم الغوفوني ويكون فيهم بي دو اكس باغ اكزومبل. لا ميم شوز هنايا بي دو y الغوفوني بي دو اكس. دونك كيف غندير تنجبد هاد لا فونكسيون ديال الدوموند؟ اول عمليه كندير هو كنجي كنكتب ليتيليتي مارجينال دو اكس على ليتيليتي مارجينال دو y. اش كيساوي في ليكيليبر؟ كيساوي بي دو اكس على، هاني كنعاودو كلشي خاصو يبقى انكوني. اكوي تيقال ليتيليتي مارجينال دو اكس على ليتيليتي مارجينال دو y، هذا راه هو التيميس. راه ديجا خدمناه البارح. تيميس شحال كنخرج ليا؟ y sur x اتيقال شحال؟ بي دو اكس على بي دو y. تقدروا تخرجوا من هنا y اش كتساوي؟ دونك y اتيقال x بي دو x على بي دو y. واضح؟ نجيو لا فونكسيون تاع الكونترانت بيتير شنو كتساوي؟ r اتيقال x بي دو x زائد y اش بي دو y. وي غادي نجي لهاد y هادي باش غنعوضها صح. راني بينت هاد y هادي غادي تعوض. دونك لا فونكسيون كيف غتولي؟ تولي r تيغال x بي دو x زائد x بي دو x سور حتى نكتبوها وتبان لكم فوا بي دو y. ما تنساوش شكون هادشي اللي بين قوسين شكون هو؟ راه هو y، راه هو هذا. وها منين جبتها باش ممكن نختزل؟ دونك x بي دو x زائد x بي دو x اتيغال. مي انا اشنو باغي نخرج؟ باغي نخرج x. دونك x شنو غتولي كتساوي هنا؟ شكون هي هادي؟ هادي هي لا فونكسيون ديال الدوموند دو x. بلا ميم شوز غادي تجبد ديال y. واضحه ولا لا؟ حسبوا ديال y نتوما راسكم. ممكن يا اما تشد x تجي تعوضها هنايا وتخرجها، ولا ديرها بنفس الطريقه اللي بغيتي.